صيف صيف، وانا راه غادي نتبحر، ولكن قبل ما نمشي اجي نوريكم الطقوس ديال ولاد كازا قبل ما يمشيو للبحر. اول حاجة غادي ندوزو عند قزوم اللي كاين في درب السلطان، وتحديدا في درب الشرفة، باش نديو معنا من ناكلو. اصلا ما كاينش شي حاجة خفيفة وبنينه تقدر تاكلها في البحر احسن من الطون وديال قزوم. وانا كلهم كنقول عليهم قزوم حيت اصلا ما كنعرفش شكون فيهم المحل الاصلي ديال قزوم، ولكن كاملين كيجوني بحال بحال. واللي عارف شي معلومة على المحل الاول ولا الاصلي يكتبها لينا لتحت. المهم دخلت عند اول محل اللي بان ليا حال كان عامر شوية، ولكن الدراري تبارك الله دايرين خدمتهم، كان داكشي غادي خفان زربان. وصلت النوبة ديالي وقلت لي صوب لي 12 ساندويش، وبدا الشاف خدام فيهم وكيحط للدراري، شي كيدير كيتشوب مايونيز، شي كيجمع في الكاغط، وشي كيدير في الميكا. المهم كيف قلت لكم في الاول داكشي غادي خفان زربان. قطعت الدرع. صايب صايب. شي واحد في الفاميليا ديالك. معطل شوية. 12 ديال الصباح. شكرا. ومن بعد ما خديت ال commande ديالي ومشيت باش ندير demi-tour ونرجع باش نشد طريق للبحر، كيبان ليا محل فرحان والزحام عليه اكثر من الاخر، وقلت حتى هو ضروري نجرب من عنده. mais هاد المرة تسنيت بزاف، ولكن فاش غادي توصل النوبة ديالي غادي ننتقم. commande خويا ارضي. وصلت النوبة ديالي وخديت 8 ديال les sandwichs، وهنا بداو الملامح ديال les sandwichs ديالي يبانو. ما نعاودش لكم شحال فرحت حيت تسنيت بزاف. وهنا تفكرت ديك المناضلة العجيبة الواعره اللي ما غاديش نقول لكم على السمية ديالها باش ما نديروش لا اشهار مباشر، ولكن اي واحد مشيتو لعندو تماك غادي تلقاوها عنده. ومن الاحسن خذوها ديال الاناناس. صديقي شكرا. أربعة أربعة. جوج fromage cassé. اسمح لي. واخيرا وصلنا لمرحلة التذوق، نسلكوا المسائل بديك المناضه الزوينة اللي كان المذاق ديالها يا سلام. خديت واحد من les sandwichs اللي كان فيه الفرماج الحار، البصله والزيتون ولانشون، كيتشوب مايونيز، وبطبيعة الحال الطون. ساندويتش اللي كيبان بسيط من خلال المكونات ديالو، ولكن المذاق راه ما يمكنش. وناس كازا تقريبا راه كاملين ديقينو، ما يمكنش شي واحد تسولو على قزوم وما يعرفوش. ومن بعد الماكلة ضروري نضربوا شوية ديال البارون باش نشوفوا اللمسة واش باقا ولا هربت علينا، وهذه راه داخله في الطقوس. ومن الطقوس وفاش كتكون طالع من البحر ضروري تدوز عند بانيني حسن اللي كاين في الحي الحسني باش تكون تبحيره 5 5، توصل للدار غير تدويشه وانت ناضي كناضي. ولكن هاد المرة ونظرا باللي حنا في ايام العيد كان ساد، نبغيكم كاملين تبارطاجيو الفيديو باش نعرفوا بالطقوس ديال كازاوا، ونخليكم مع الجمال ديال مدينة الدار البيضاء، وتهلاو.